بالي طبعا فين، حتى لو هتعرف ما ياما ناس بيفرقونا، وانا قادر على وجع البعد يا جراح، وانا تعب يومين لكن مسير ارتاح، وانا الله يصبر حالي على اللي انا فيه، وانا فوق وانا مصدوم اكيد لكن مسيري هفوق، وانا لو قلبي مات في ربنا يحميه، غلطتي سوء اختياري واهتمامي بواحدة قلبها مات، واللي ياما تعبت منها سبتها مبقاش في بينا حاجة، واختيار البعد عني أكيد قرار مرجعش فيه، سوء تفاهم طيبة مني مش مهم أنا كنت ساكت ليه، والمهم إن اللي بينا راح خلاص معدتش أبكي عليه، واللي بات مظلوم هذا عن اللي كان ظالم فيه، وانا